الجزء الثاني: الحضارة السومرية. أهلا ومرحبا بكم جميعا. في الحلقة السابقة تم الحديث عن أصل السومريين، وأيضا أسباب نشأة الحضارة السومرية والعوامل التي أدت إلى ازدهارها. ولكن في حلقتنا اليوم سوف نستعرض لكم 3 شخصيات مشهورة في هذه الحضارة بإيجاز، وأيضا ذكر الأسباب التي أدت إلى سقوط الحضارة السومرية والعوامل التي ساهمت في انهيارها. الشخصية الأولى: الملك إيتانا. هي شخصية أسطورية سومرية، وهو أحد أقدم الملوك لسلالة كيش. تم ذكر أنه أول من وحد بلاد سومر، ولقد اشتهر كذلك بملحمته، حيث ذكرت الأسطورة بأنه كان يائساً لأن زوجته لا تستطيع الإنجاب، وبالتالي عدم وجود وريث له، ولذلك ذهب للبحث عن نبتة الولادة. وذات مرة قام بإنقاذ نسر كبير من الموت جوعاً، والذي بدوره حمل الملك إيتانا إلى السماء ليستطيع الحصول على نبتة الولادة والرجوع إلى الأرض وإعطائها لزوجته لتنجب له بعد ذلك ابنه بالح أو باليح، الذي سوف يكون خلفاً لأبيه في الملك. الشخصية الثانية: الملك جلجامش. هو أحد ملوك سومر، وملك دولة الوركاء السومرية، وبطل في ملحمة جلجامش المكتوبة في 12 لوحة فخارية. ولقد اشتهر جلجامش بسبب ملحمته، والتي ذكرت قتاله مع أنكيدو الذي سوف يصبح فيما بعد صديقه، وكذلك قتالهم مع الغول خمبابا في غابة الأرز، وأيضا قتالهم مع الثور السماوي وقتله، ومن بعدها موت أنكيدو ورحلة جلجامش عن الخلود. كذلك سبب شهرة جلجامش في وقتنا الحالي هو أنه تم استخدام أسطورته في القصص المصورة وألعاب الفيديو، مثل سلسلة ألعاب الفيديو المشهورة فاينال فانتسي. الشخصية الثالثة: الملك أورنمو أو أورنامو. هو مؤسس سلالة أور الثالثة، وأيضا أول من أسس شريعة قانونية في التاريخ والتي سميت باسمه، وسبقت هذه الشريعة شريعة حمورابي البابلية ب3 قرون. ولقد تمكن من توحيد المدن السومرية واستعاد الحكم من شعب غوتيان أو جوتيان. من المواد المذكورة في قانون أورنامو على سبيل المثال: لو ارتكب رجل ما جريمة قتل فيجب أن يعاقب بالموت أو الإعدام. كذلك لو ارتكب رجل ما سرقة فيجب أن يعاقب بالموت أي الإعدام. ما هي الأسباب التي أدت إلى سقوط الحضارة السومرية والعوامل التي ساهمت في انهيارها؟ ضعف الأنظمة وتصاعد الطموح لدى الأطراف المنافسة على السلطة يهيئ البيئة المناسبة لإشعال الصراع السياسي والاجتماعي والاقتصادي، فيهتم كل طرف بتنمية موارده الخاصة تفضيلاً على المصلحة العامة ومصلحة الشعوب. هناك عوامل أخرى ساهمت في سقوط الحضارة السومرية واندثارها، ومن أهمها: أولاً، العوامل السياسية. الصراع الذي نتج بين المدن السومرية عن طريق ضم البلدان المجاورة ورغبة حكام هذه المدن بالحصول على لقب لوكال أي الحاكم أو الملك أدى إلى إشعال فتيل الصراع السياسي، والتي بدورها أدت إلى وقوع معارك شديدة ترتب عليها خسائر كبيرة على جميع الأطراف المتقاتلة. خيرة المحاربين من الشباب كانوا ضحايا هذه الحروب، مثل الصراع الذي وقع بين لاغاش وأوما حول امتلاك قناة مائية تقع على حدود الدولتين. ويمكن توضيح تأثير الأسباب التي أدت إلى سقوط الحضارة السومرية كالتالي: النزاع الحربي بين لاغاش وأوما في أيام الملك إيناتام حول امتلاك قناة مائية تقع على تخوم الدولتين، رغبة كل دولة في السيطرة على قناة مائية، مما أدى إلى نشوب حرب بين المدن السومرية المتجاورة بسبب المياه. الاضطرابات الداخلية التي عانت منها المدن السومرية.
وقوع سومر تحت حكم غوتيان أو جوتيان الذين قضوا على الأسرة السرجونية عام 2230 قبل الميلاد. استيلاء العيلاميين على بلاد سومر وأسر حكامها، أي أن الاضطرابات السياسية التي قادت إلى الحروب العسكرية المدمرة كانت أهم سبب في سقوط الحضارة السومرية بعد أن وصلت إلى أوج قوتها وعظمتها. ثانياً، العوامل الاجتماعية والاقتصادية. أحدثت الفجوة بين طبقات المجتمع السومري وسيطرة كهنة المعبد والنبلاء والأسر الحاكمة على غالبية الثروات في تدهور الحضارة السومرية واندثارها. أدى الصراع الطبقي إلى تنامي مشكلات خطيرة، حيث آذى الملك لوجاليندا حقوق المشاعات، وهي عبارة عن الأراضي السكنية والزراعية والموارد الطبيعية المتاحة للمجتمع، وقد عين رقباء على هذه المشاعات في لاغاش، وفرض عليهم ضرائب تعسفية لمصلحته ومصلحة كهنته، وكبدوا الناس دفع تكاليف باهظة في مقابل التصريح لهم بدفن موتاهم أو إقامة المآتم والولائم. وفيما يأتي أهم العوامل الاقتصادية والاجتماعية التي أسهمت في سقوط الحضارة السومرية: الصراع الطبقي، استغلال النخبة الحاكمة المسيطرة للعبيد والفقراء، نظام رقباء المشاعات الذي كبد الناس ضرائب ونفقات باهظة وسلب ممتلكاتهم ومواشيهم، تدهور الحالة الاقتصادية بسبب الانشغال في الحروب وإهمال الزراعة والتجارة والصناعة، سقوط سلالة أور الثالثة واندثار الحضارة السومرية. الملك إيبيسين، وهو آخر ملوك سلالة أور الثالثة، وقد حكم 23 سنة قضاها في قمع الفتن وإيقاف زحف الساميين الغربيين القادمين عن طريق مملكة ماري تل الحريري، والتي تقع في سوريا حالياً. وضعفت أخيراً سلطة هذا الملك بسبب هجوم من قبل قبائل سامية غربية أو الأمورية أو العموريين التي قدمت من بلاد الشام، مما أدى إلى استقلال بعض المدن عن الحكم والسيطرة السومرية، وكذلك استقلال العيلاميين منهم. في عهد الملك إيبيسين كانت قوة السومريين الجديدة تتضاءل مع الوقت، وقد شن هذا الملك حملات عسكرية على عيلام، لكن هذه الحملات لم تنجح في اختراق البلاد لمسافات بعيدة. تحالف العيلاميون مع شعب شوشان أو سوسة ومع الأموريين أو العموريين بقيادة كينداتو ملك عيلام من سلالة شيماشكي، وتمكنوا من طرد سلالة أور الثالثة وأسر ملكهم الذي اقتيد إلى مدينة عيلام. بعد هذا الانتصار دمر العيلاميون المملكة السومرية واستمر حكمهم لمدة 21 سنة. وبذلك نصل لختام جولتنا هذه في بلاد وحضارة سومر، إلى أن نلقاكم في جولة أخرى لمملكة وحضارة أخرى في العصر البرونزي. نشكركم على حسن مشاهدتكم واستماعكم، وأتمنى أن تدعموا القناة وأن تفعلوا جرس التنبيهات وتضغطوا على أيقونة الإعجاب ليصلكم كل ما هو جديد من قناة المتجول. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء.